جبت لكم تشارك المسكر. هذه الوصفة ديولا حفظ وخبوها للعيد. عندي 3 كيلات فرينه، الكيله تكون ممسوحة، نغربلهم مليح ونضيف لها 3 مغارف سكر glace ونزيد نغربلهم. بعدها نضيف السمن، انا درت كيله سمن المرجان وكملتها بالزيت كيما راكم تشوفوه. نبسس العجينة تاعي مليح حتى يدخلها التبساس. بعدها نضيف الكيله تاعي تاع الماء والمزهر ونطم العجينة تاعي حتى تنطم لي كامل، وخدات لي كامل الكيل تاع الماء والمزهر. كورتهم ووزنتهم 35 غرام للحبه. بعدها نضيف 3 كيلات لوز، كيله سكر عادي، وزوج مغارف سمن ولا زبدة. نطم الحشوه تاعي بالمزهر حتى تنطم لي. بعدها وزنتها 20 غرام للحبه. نحل العجينة تاعي ونضيف الحشوه داخل ونسقمها كيما راكم تشوفوا، وتجيني على حبه شابه متقونه. بعد ما نكملهم ندخلهم يطيبوا على 160 درجه حوالي 20 دقيقة، ونخليهم ليلة كاملة يريحوا غدوه من داك باش نسكرهم. نوجد الشربات، انا نستعمل هاد الشربات تاع كاس مزهر، زوج مغارف سكر glace، وزوج مغارف فرينه. نخلطهم مليح حتى يتقال الخليط تاعي ونضيف الشارك تاعي. هاد الشربات تشد لكم بزاف السكر ويشد مليح. بعدها نضيفو، نحكم sachet ندير فيها سكر glace ونخلي الحبة تريح حوالي 5 دقائق. بعدها نبدا نخدمها بيدي كيما راكم تشوفوا حتى يدخل فيها السكر، ونغربل عليها من الفوق ونسقمها. جربوها للعيد ان شاء الله.